السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا إخواني أخواتي متابعينا الكرام. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا طريقة التسجيل في الموقع الخاص بال BTS Libre. قبل ما نبداو، كنتمنى من جميع الإخوة والأخوات اللي تيشاهدونا أنهم يشتركوا معنا في القناة ويفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد ديالنا، وكذلك يبارطاجيو هذا الفيديو مع جميع الأصدقاء ديالهم اللي هما بغاو يترشحوا لل BTS Libre برسم دورة 2021. فاذا على بركة الله، اول خطوة كنقوم بها بعد ما كنقراو هاد المعلومات اللي حاطين لينا هنا، كنديرو nouvelle demande، تنهبطو لتحت، كنديرو j'ai lu، كنكليكيو عليها، تعطينا واحد جوج ديال الاسئله. تيقول لك le type de candidat à l'examen d'obtention de BTS، يعني الى نوع انت من هاد الجوج: واش candidat ayant échoué à l'examen d'obtention de BTS scolaire échoué و libre échoué، يعني شي واحد كيقرا في BTS في ال deuxième année، ما نجحش في الامتحان ديال التخرج و بغا يعاود يدير libre. يعني الا كنتي من هاد الفئة كتكوشي هادي، ما كنتيش يعني غتبقى في الفئة الثانية اللي هو candidat libre، يعني اول ما انت ما قريتيش كاع في ال BTS وبغيتي تدفع سميتو ال BTS، غادي دير الاختيار الثاني. وكيعطيك عاوتاني واش عندك مسار، oui، كدير oui وكدير رقم مسار وكدير recherche. من بعد كتجي كتعمر المعلومات الخاصة ب l'état civil du candidat: ال prénom، الاسم الشخصي باللغة العربية والفرنسية، le nom، الاسم العائلي باللغة العربية والفرنسية، masculin، عفوا، le genre، masculin ولا féminin، la date de naissance، lieu de naissance باللغة الفرنسية، lieu de naissance باللغة العربية، بطاقة التعريف الوطنية CNI، téléphone، numéro التليفون ديالك، الايميل، ال nationalité كتعطى par défaut، l'adresse. من بعد كنجيو المعلومات اللي متعلقين بالبكالوريا، كنحددو ال style ديال البكالوريا، مثلا ال mention ديال البكالوريا، سنة الحصول على البكالوريا، وكنحددو l'académie régionale اللي قرينا فيها، يعني الأكاديمية الجهوية اللي تنتميو لها اللي خدمنا البكالوريا، ثم la direction provinciale، المديرية الإقليمية أو النيابة الإقليمية اللي خديت منها البكالوريا. إلا كان المترشح libre كيكوشي هادي وكيمشيو هاد جوج، ما كانش libre كيخليها، كيعمر الجماعة اللي كينتمي ليها اللي خدم منها البكالوريا وكذلك lycée اللي قرا فيه. من بعد كنجيو لل dernier établissement fréquenté، يعني اخر مؤسسة قريت فيها، كدير كتكوشي على هاد ajouter، كدير مثلا l'établissement اللي قريتي فيها، l'UST، faculté، l'OFPPT، كتحدد، تدير التاريخ، كتكتب السمية ديال l'établissement وكذلك ال niveau، كتحدد الشعبة اللي قريتي فيها، l'option، مثلا l'OFPPT gestion des entreprises ولا l'UST ولا l'économie et gestion، كل واحد على حسب. مثلا هادو غير النماذج. وكتحدد من بعد ال centre d'examen اللي بغيتي دوز فيه، يعني كتحدد الاكاديمية اللي بغيتي، كذلك المديرية الاقليمية اللي بغيتي دوز فيها الامتحان، ثم الجماعه، وكذلك le nom ديال ال centre ديال BTS، وكذلك ال filière اللي بغيتي دوز فيها. مثلا حنا غادي نديرو باش يكون الشرح واضح، غنختار مثلا درعة تافيلالت، غادي ندير province ديال ورزازات، كذلك ندير الجماعة ديال ورزازات، ال centre واحد اللي كاين في ورزازات هو ابن الهيثم. وكيعطيك جوج ديال الاختيارات اللي كاينين: développement des systèmes d'information ولا comptabilité et gestion. غنختار comptabilité et gestion وكندير enregistrer. اذا بعد ما كديروا enregistrer، كيعطيكم هاد l'information، تيقول لك: votre candidature a été bien enregistrée. Pour toute consultation, modification ou validation de votre demande, veuillez utiliser votre CIN et le mot de passe suivant. يعني كيعطيك واحد le mot de passe، هو هذا، غادي نحتاجوه من بعد. من بعد كتهبطوا عاوتاني لتحت وكديروا la validation ديال la demande ديالكم، valider la demande، ندير oui. تيقول لك: l'opération de la validation a réussi. مباشرة عاوتاني كنرجعو لتحت ديال الصفحة، كنلقاو l'engagement، l'imprimé ديال l'engagement ديال la demande، بجوج ضروري تخرجوهم. اذا هادو هما المعلومات اللي متعلقين بهذا الفيديو الاخوان والاخوات. كنتمنى انه يكون قدمت لكم واحد الاضافه، وكذلك عرفتوا كيفاش تعمروا هاد المعلومات وكيفاش تخرجوا هاد la demande وكذلك l'engagement اللي غادي تحتاجوهم باش تديبوزيهم في المركز ديال ال PDS اللي اختاريتو. والى ذلك الحين كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.